أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم مفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم وهم في طغيانهم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى جاءتهم وما كانوا مهتدين. مثل الذي استوى نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم في ظلمات لا يبصرون. صم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات وبرق يجعل أصابع في آذانهم الصواعق حذر الموت. ضل محيط بالكافرين يكاد البرق أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا شاء الله ذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.